باقي فايق. ايوا خويا، راه ترون لينا الناس. اخويا امين، بغيت ندير RAM كبر في ال PC ديالك، كبر في ال PC ديالي، شي نصائح اخويا؟ خويا la RAM، كاين جوج الحوايجات اللي خصك ترد لهم البال. هو المسالة الاولى مسالة واش هذيك السعة ديال ال RAM يقدر يقبلها ال PC ديالك، حيت ال PC يات راه ماشي دير فيه ال RAM اللي عجباتك. كاينين des PC ما يمكنش تفوت فيهم 8 جيجا، كاينين des PC ما يمكنش ليك تفوت فيهم 4 جيجا في ال RAM، كاينين des PC ما تقدرش تفوت فيهم 16 جيجا. فالطريقه اللي باش تتعرف شنو هي، الا كنتي شاري PC portable او لا PC ديال شركه، يعني ماشي PC اللي جامعوا لك شي واحد، لانه هذه المسالة مهمة جدا خصكم تعرفوها الاخوان، هو انه ملي كتبغي تشري PC من داك المحل، خاصك تسول واش هذاك ال PC جامعو مول المحل ولا هذاك ال PC من عند الشركه. لانه ال PC ملي تيكون جامعو محل، حيت المحلات كيقدروا انهم يصاوبوا PC يات هما براسهم، راه تيجيب carte mère، كيجيب la RAM، تيجيب ال processeur، تيجيب ال tower، وتيجيب l'alimentation، وكيصاوب PC وتيبيعوا ليك. هذه مسالة واضحه. وكاينين اللي كيبيع PC ديال الشركه، يعني مثلا كتقول شركة Dell، شركة HP دايرة PC ديالها. فبعدا هذه مسالة مهمة جدا خصها تعرفها على ال PC ديالك، واش انت شاري PC اللي هو مجمع ولا PC من عند الشركة. كاينه واحد الخطورة دابا. شوف صديقي، السؤال ديالك حلنا من مجموعة من الامور اللي مزيانه نوضحوها للاخوان. ملي تيكون PC اللي مجموع راه ماشي خايب، PC مجموع ماشي خايب، ولكن تيخصك تعرف شنو هو ال matériel اللي داير لك هذاك السيد في le PC ديالك. كنبداو من ال carte mère، حيت يقدر انه هذاك المحل يشري carte mère اللي هي رخيصة عيانه، carte mère عيانه يديرها لك في هذاك ال PC ياك، وتخدم بها يعني عادي، غيخدم لك هذاك ال PC. ولكن carte mère مثلا عيانه، وهاد الناس اللي كيجمعوا les PC كيديروا بعض القوالب، ماشي كلشي بطبيعة الحال. هاداك الشيء علاش خصك ملي تبغي تشري PC رد البال وسول، خصك تكون تسول. المهم الهدف ديالي هو تعرف تسول. ملي كتبغي تشري هاد ال PC هذا من عند هذاك المحل، بطبيعة الحال راه خاصك تعرف انه راه كيديروا بعض القوالب. بحالاش هاد القوالب؟ يعني هو مثلا غيدير لك l'alimentation، par exemple l'alimentation، غيدير لك alimentation ديال شي شركة عيانه، هذيك l'alimentation دغيا كتحرق، تضرب بها غير 6 شهور ولا وتحرق لك l'alimentation. متفقين الاخوان؟ يعني كيحاول انه يلعب لك على شي في شي. مثلا يقدر يدير لك ال tower، ديك ال tower، داك الصندوق، يقدر يعطيك شي صندوق واعر، غادي ديك اللعبة بيجرك هو بالعين، يعني انت غتشوف هذيك القصديره غتقول واه هادشي فيه ال LED، واعر هذا، شتي تيجرك، كتشوف بحال داكشي ديال بحال دوك اللي كتلقى دوك ال gamers الواعرين، هاد تيجر لك العين، تتولي انت فهمتي تتشد لهداك ال PC بحال شي طوموبيل، بحال طوموبيل. كاينين دابا في السوق شي طوموبيلات اللي الشكل ديالهم واعر، بحال مثلا انا كنستند هنا الناس اللي هما كيفهموا احسن مني في الحديد، مثلا بحال مثلا ال Range Evoque، مثلا Range Rover Evoque، it's bullshit. زعما هادشي اللي تيقولوا الناس اللي متخصصين اللي كنحترمهم انا، تيقول لك اودي هذيك راه غير قصديره لا علاقة، هذيك غير قصديره، فهمتي، داخل الموتور وداك الشيء عيانه. ف بحال هكا كيدير لك في ال PC، يعني بحال ال Range، فهمتي، تي القصديره واعرة، فهو كيتيريك بهادشي، تيبدا كي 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 باش هذاك الثمن يجيك مزيان، كيبدا ينقص لك من شي ويزيدك في شي، ينقص لك من شي ويزيدك في شي، باش يطيحك في واحد ال budget اللي انت هذاك ال PC غيعجبك، ولكن في الحقيقة ال matos اللي فيه عيان، ال qualité ديالو عيانه، واش فهمتوني؟ فبالتالي تيخصك هاد ال PC يات اللي تكونوا مجمعين تيخصك تسول، تعرف la boîte ديال، وقبل ما تمشي تشري ما فيها باس. ما فيها باس، تمشي جوجل طاق شنو هما احسن les marques اللي تيصاوبوا les boîtes d'alimentation، راه غادي تلقى بطبيعة الحال. شنو هما احسن les cartes mères اللي كاينين مثلا، غيعطيك les cartes mères. شنو هما احسن الاقراص الصلبة مثلا كاين، غيعطيك. الا قلبتي قبل ما تمشي، خصك تقلب قبل ما تمشي، فهمتني؟ غادي تمشي غادي تولي تقول ليه هاد la carte، واخا هاد l'alimentation اش من alimentation، ديال اش من شركه، متفقين؟ هاد ال carte mère ديال اش من شركه، باش هنا تتكون انت بعدا عارف اش كاين في هذاك ال PC ديالك. هذه نقطة مهمه. النقطة بالرجوع للسؤال ديالك صديقي، ف بطبيعة الحال ملي تيكون عندنا واحد ال PC اللي هو مجمع، الطريقة باش كنعرفوا شحال ممكن انه ي supporter ديال ال RAM ماشي هي بحال PC اللي مصوبه شركه. فتيخصك صديقي تعرف اش من carte mère عندك في هذاك le PC. بسيطه، تقدر ت installer un programme بحال ايفرست او لا CPU-Z، هادو ce sont des programmes اللي تت installer كيعطيك الموديل ديال ال carte mère ديالك. فهو ملي كيعطيك الموديل ديال ال carte mère ديالك، كتشد هذاك le modèle كتحطو في جوجل، كتقلب اما على ال manuel ولا راه ملي كتحط هذا اولا تتكتب الموديل وتتحط قدامه spécifications techniques، هو راه كيعطيك مثلا ها شحال، اشنو هما les processeurs اللي ممكن دير في هذيك ال carte mère ديالك، اشنو ممكن دير ك RAM، شحال كت supporter ديال ال RAM، الى غير ذلك. هذه في قضية la RAM. في قضية اخرى وهي قضيه، وبطبيعة الحال كان عندك PC من عند HP ولا Dell ولا هذا، كتب غير الموديل، غير الموديل ودير قدامها manuel، وراه غادي تقدر télécharger ال manuel وتشوف ال motherboard شحال كت supporter. كذلك مسالة اخرى يا اخي الكريم وهي ال frequencies، التردد حتى هو في la RAM مهم. قد ما كان هذاك التردد طالع، قد ما كانت هاد la RAM مزيانه. وبطبيعة الحال النوع ديال هاد la RAM، ما تمشيش مع les RAM اللي كتلقاهم رخاص، بحال مثلا تقدر تقلب في AliExpress، هذا غادي تلقى انه ملي كتكتب RAM مثلا 8 جيجا تلقى شي اثمنه رخاص. هادوك ce sont des RAM les de mauvaise qualité، يعني ال construction ديالهم عيان. هادشي اللي كاين يا صديقي بالنسبة لسؤالك. خويا امين، شرح لينا Windows Server. Windows Server هو عبارة على واحد النظام تشغيل اللي كيكون موجه les serveurs. بطبيعة الحال كيعطيك مجموعة من الخدمات اللي كتكون عندها علاقة مع السيرفرات. نعطيك مثلا بحال ال multitasking كتكون مسيبورتيها في Windows Server اكثر ما انها مسيبورتا مثلا في ال Windows العادي اللي كتستخدم به. voilà. خويا امين، تطبيق روبين هود في الجزائر لم اسمع به يا صديقي، يتوب عليك. مرحبا حبيبي، كنحترمك اخي امين، انت الوحيد اللي كنثق بهضرته، ماشي بحال دوك النصاب ديال OK مرحبا. الو خويا امين، PC ديالي طلعوا فيه نقاط بيضين في الشاشة صغار بزاف. Alors هذا sûrement يكون un PC portable، غالبا l'écran خصها تبدل سي بابا. خويا امين، عندي واحد التطبيق فيه 50 تحميله، ولكن ملي كنقلب في AdMob نلقى les chiffres مازال zéro. امتى شحال ديال الوقت باش قلبتي؟ واش غير اليوم ولا كيفاش اخي؟ كيفاش هاد المسالة هادي؟ خويا امين، problème de boot are missing PC bureau Dell. الا كان عندك هذا المشكل، عندك مشكل انه كاين جوج missing، عندك جوج مشاكل: اما انه خصك في الاعدادات ال BIOS، خصك تدخل الاعدادات ال boot وتختار القرص الصلب اللي مانستالي فيه انت ال Windows، وبالتالي une fois غادي تانستالي F10 save، غادي تروديمارا le PC، من بعد غادي démarrer. Sinon راك خربقتي في شي حاجه، بحال الناس اللي عندهم ال UEFI وال BIOS، الا كانت BIOS ردا UEFI، ولا كانت UEFI ردا BIOS، وغادي تحل لك المشكل. هذا لا ما جربتيش ت installer Linux ولا شي تخربيقه وتضرب لك l'MBR. واحد ال PC عندي اخي ما كيطفاش وكتبقى فرفاره خدامه، مناش يكون المشكل؟ واحد ال PC عندي ما كيطفاش وكتبقى الفرفاره خدامه، مناش يكون المشكل؟ واش ملي كت cliquer على fermer ال PC ما كيتفرماش؟ غالبا عندك شي process في ال PC اللي ما كيخليهش يطفى. طريقه بسيطة خويا عادل باش انك تعرف شنو هو ال process اللي ما كيخليش le PC يطفى: contrôle alt supprimer task manager، وغادي تبدا تحيد les tasks كاملين، كلشي غادي دير ليه end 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 end، ياك؟ وطفي ال PC. طفى ال PC، يعني راه هاد الهضرة اللي قلت لك هي اللي كاينه. اش غدير؟ غت redémarrer، غادي تعاود تشعل ال PC وتبقى دير end ال process لكل واحد وطفي ال PC، تتلقى ال process اللي ما كيخليش ال PC كيطفى. وبطبيعة الحال هذاك ال process ديما عنده علاقة مع un programme اللي installيتي في ال PC. Désinstaller خويا امين الا ما كانش مهم. بطبيعة الحال الا كان مهم، ديك الساعة نشوفوا واش نديرو معاك. خويا امين، جاوبتك اخويا على Windows Server. سلام خويا امين، انا عندي فكرة موقع، متاكد من النجاح ديالها حيت درت دراسة جدوى. شنو الخطوات اللي خاصني نتبعها باش نبدا في التطبيق ديال الفكرة ديالي؟ وكيفاش نقدروا نحميو الافكار ديالنا من السرقه؟ بالنسبة خويا كيفاش تحمي الفكرة ديالك من السرقه، خاصك تمشي عند l'OMPIC. المهم شي حاجة الحمايه، المهم l'OMPIC، OMPIC، وسجل الفكرة ديالك. بالنسبة ل شنو الخطوات اللي خاصني نتبعها باش نبدا في التطبيق ديال الفكرة ديالي، ما صراحة ما عارفش الفكرة ديالك اخويا، so ما نقدرش انني نعطيك الخطوات بالضبط اللي ممكن انك تبدا بها، حيت ما عنديش فكرة على المشروع ديالك. طريقه تهكير الفيسبوك؟ نعم، قم بتحميل برنامج تشاتشا. تشاتشا، فقط انتبه الا تجد بعض البرامج يعني التي يكون مدعوس عليها serveur الاختراق. اسامه، واش اخي؟ الحمد لله، بارك الله فيك. خويا امين، طاح لي التليفون ودار لي نقاطي كحلين، شنو المعمول؟ نقاطي كحلين، غالبا يمكن غادي خصك تبدل l'écran اخويا. النمرة روسي، ما فهمتكش. Save live please always، ديما كن enregistrer هم، غير هما راه ولاو كيت enregistاو في ال IGTV ماشي في story. عطيني شي فكرة على بداية تعلم ال Python. غتمشي دير Python tutorial في يوتيوب، وراه غادي تلقى واحد السيد سميتو CG شي لعيبة وتبع الفيديوهات ديالو. Python راه ساهل. كروكس، كنحترمك اخويا امين، انت الوحيد اللي كنثق معاه. مرحبا اخويا، مرحبا. ما كتنعش ولا جن؟ هذا السؤال خصك تسولو لراسك اخويا، لانك انت باقي دابا سهران وكتفرج. واش Acer زوينه؟ Acer زوينة اخويا ليدر. كيفاش نختار نمونطيو PC نحسن، ياك؟ الا قدرتي انك تمونطي un PC ديالك، راه احسن حاجة هي انك تمونطي PC ديالك، تيتقام عليك رخيص الا قدرتي تمونطي un PC ديالك. غير هو خصك تكون عارف مزيان اش كدير، sinon راه تقدر تحرق les équipements ديالك. Alors نشوفو الموضوع. خويا امين، كنجاوب غير على الاسئلة خويا، ما كاين حتى شي موضوع حاليا. امين، شكرا على النصائح، مرحبا مرحبا. المهم هذا، السلام خويا امين من مراكش ابيت الهايف. السلام خويا امين، انا بغيت تطلع عليا، سير كيسحروا، ما فهمتكش. علاش ما كتهضرش على الدراري اللي ما كيقراوش؟ كيفاش اخويا ما كنهضرش على الدراري اللي ما كيقراوش؟ ما فهمتكش خويا. Le but ديال le live c'est de répondre à des questions techniques. انا je fais pas التنمية البشرية وداك الشيء، واخا بعض المرات كيجيو بعض الاسئلة الخوت اللي كي فهمتي ديك اللعبة ديال خوهم الكبير، كيجي كيسولك شي سؤال كنجاوبو، mais انا c'est pas هذا، it's not my job، you know what I mean. ما شاء الله عليك، مرحبا اختي اميره. كتدفق، alors ما فهمتكش. سي كوكو، مرحبا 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 كاع الناس بكم، مرحبا بكم الخوت. Alors si انا تيبان ليا انا غننزل شوية لتحت. Bon. خويا اللي تيسول على Fiverr، راه داير حلقة تيشرح فيها. فعلا فايت سابق ليا درت هذا. السلام خويا امين، واش GTX 750 Ti مزيانه؟ مزيانه خويا كاوا هوندا. It's good to start COD in yeah, it's time to start COD اخويا. غير هو خصنا شوف ال cash on delivery. الدراري اللي بداو قبل ال confinement هذا راه is not، يعني تنهضر على اللي يلاه بادين، تنهضر على الدراري اللي يلاه بيبداو في وقيت ال confinement. راه بالنسبة لكم المسالة غتكون شوية صعيبة على قبل من ال confinement، غير هادشي. mais راه مزيان مزيان. Déjà كان عندنا واحد le stagiaire déjà كان عندنا واحد le stagiaire وراه بدا. انت هضرت معاه، صيفط ليا شي يومين هادي، ما عرفتوش الا كان تيشوف هذا ال live. مزيان مزيان مزيان. بحال كان صيفط ليا واحد الفيديو ديال، المهم عنده 24 في نهار دار 5000 درهم gross revenu، باش ما نبقاش نديرو داك البخ ديال والو، gross revenu ماشي net profit. Mais المهم الى مشى مزيان في ال confirmation وال suivi راه مزيانه بالنسبة ليه، même انه الا دار غير واحد 500 درهم في النهار راه مخير. خويا امين، شي كلمة لاتصالات المغرب. خويا راه تنظن راه صافي، ما نبقاوش نعاودو نفس الهضره، الله يرضي عليك. السلام خويا امين، شنو هو احسن ويفي ادارة ديو؟ ما فهمتكش اخويا بوحفود، ما فهمتش السؤال ديالك اخويا، عافاك وضح لي اكثر. خويا امين، واش vrai الانجليزية ضروري في تعلم البرمجه؟ لا لا، صراحة اللغة الانجليزيه ليست ضرورية في تعلم البرمجه، ولكن الانجليزية هي مهمة في مشاريعك البرمجيه. نعطيك غير مثال، غيوقع لك مشكل او لا تبغي تقلب على شي مشكل، شي راه كاع ال programmers كيديروه وكيعرفوه. تمشي غير Stack Overflow، راه ما غاديش تعرف تحط المشكل ولا تقلب على المشكل. Stack Overflow راه كاع les développeurs كيخدموا فيه، يعني so غادي خصك anglais وال content غتلقاه ب English. مع انا صراحة ما عمرني لقيت في Stack Overflow شي واحد حط بالفرونسي، اللهم الا كانوا شي واحد طاح بالفرونسي Stack Overflow، انا ما عمرني لقيتها هادي. طريقه ربح المال، غتكتب اخويا العمل على الانترنت او ربح المال، okay، ودير كتب في يوتيوب ربح المال من الانترنت او العمل على الانترنت، وكتب حداها راغب امين، وتلقى عشرات وعشرات الفيديوهات اللي هضرنا في هذه المساله. اذا البحر راه ما كتجاوبنيش، حشومه عليك خويا. راه le live اللي كنديرو في انستغرام راه ما مقادش، tu vois، داكشي aléatoire، كنبقى نطلع ونهبط. ما عندي معاك حتى شي مشكله، انا كنحاول نعاون كلشي. قريت السؤال راه كنجاوب، ما قريتش راه ما قريتش، عاود حط السؤال بكل روح رياضيه. Le live اللي كنديرو في ال blog راه تيكون داكشي مقاد، ولا حط السؤال الاول ولا حط الثاني، وتبقى غادي دقه دقه، ومع ذلك تيوقعوا لنا مشاكل، ماشي بحال انستغرام. ما صبر معنا خويا، ما عندي ما ندير لك. سيدي امين راك عزيز، الله يسر لك امورك ويعطيك ما تمنيتي. الله يحفظك اخويا فارسي، مرحبا. Alors PUBG Black Hat Morocco، ما عرفتش علاش كدوي. Coucou، مرحبا، welcome everyone to my Instagram. Coucou coucou PC Gamer. خوتي ما دابا تكتبوا لي PC Gamer، راه تتحطوا لي كلمة راه ما كان. دابا PC Gamer راه ما عرفت واش تتسول، ما عرفتش. خويا امين، بغيت ندير قناة اليوتيوب، باش نقدر نطلع في المتابعه؟ شوف اخويا، كل شيء معتمد على ال contenu اللي كتحط والطريقة باش كتروج للمحتوى ديالك، هادشي اللي كاين. صراحة اليوم شفت جوج الحوايج اللي ما عجبو. شوف، هاد اليومين هادي شفت جوج الحوايج اللي ما عجبونيش، صعروني. شفت جوج الحوايج، شفت هذيك خيتي اللي ما عرفتش واش كاينين الناس اللي شافوها، واحد la vidéo ديال واحد السيدة اللي ما لابساش، لابسه حوايجها mais ما لابساش. المهم واحد الفيديو جنسي بكل ما تحمل الكلمة من معنى. وشفت واحد ثاني واحد الفيديو اخر ديال جوج ديال الناس، وحده كتعرى في الانستغرام وواحد تي commenter لها. وحق الرب المعبود ما دابا بغيت نهضر، ما لقيت ما نقول. وحق الله صراحة صراحة خاص السي الحموشي يتدخل في هادشي، خاص السي الحموشي يتدخل في هادشي. قسما بالله هاد الناس خاص العبره، خاص دار شي حمله باش كلشي يجمع. يجمع المؤخرة ديالو عنده، حيت غير اللي عندها شي مؤخره نايضه تتبينها لنا في اليوتيوب. وإلا ما كانش عندنا واحد الجزر لهاد الافعال هادي، اعتقد ان يوتيوب المغربي غيولي موقع اباحي. ما بغيتش نذكر سميتو، بيولي بحال موقع اباحي، لان هذا الشيء راه غير مقبول. اختي، بغيتي ديري هذاك المحتوى، سيري ديريه في مواقع اباحيه. العيب والعار انا الا لقيتيني كنهضر. اختي، ما اختيش انت بعدا، اش من اختي؟ المهم، انت بغيتي ديري هذاك المحتوى، راه شوفي اختي، انا شوفها الشريفه، شوفها الشريفه، كاينين مواقع اباحية كيخلصوا، صافي مزيان. كنتي بغيتي غير الفلوس، بغيتي غير الفلوس، ياك؟ غتمشي للمواقع اباحيه، راه كيخلصوا. تعراي، بيني مؤخرتك، سيري بالبيكيني، حطي هذاك الفيديو تما، ياك؟ غادي تخلصي منه، ياك؟ غادي تخلصي، حيت في النهاية انت اشنا هو الهدف ديالك من هذا الشيء؟ بغيتي الفلوس، ياك؟ غادي تخلصي، ياك؟ وغتخلصي مزيان. عرفتي علاش؟ حيت غيشوفوك في ميريكان، غيشوفوك فين ما مشاو غادي يشوفوك. هذه وحده. والثانيه، ديري الايميل ديالك، ديري الايميل ديالك، ياك؟ يكونتاكتيك فيه الخوالجه، صافي، ودبري على راسك. ولكن ما تحطيش لنا ديك القذاره في يوتيوب، ديك القذاره ما تحطيهاش في يوتيوب. راه عندنا وليداتنا. عندي انا بنتي كتكون تتفرج، يطلع عليها داك الزمر في ال recommandation. وللاشاره، حبست على بنتي يوتيوب بسبب هادشي، حيت هادشي راه inacceptable هادشي. ما كرهتش ان هاد السيدة هادي، الا كانت فيها عندها الشجاعه، تخرج للشارع ودير هذاك الشيء قدام باب دارها. وحده اللي كتعرى، راه عرفتي، شتا وحده كتعرى، بقات هي ب les soutiens. كاين واحد الانحلال اخلاقي على مستوى الويب المغربي. ما هادشي او هادشي غادي وتيتزاد في الجرأة ديالو، غادي وتيتزاد في الجرأة ديالو بواحد الطريقة اللي هي رهيبة جدا. والله يهدينا، الله يهدينا. سير سيدي. Alors مول ازوس جاوبناه. شي بلاصة سي امين صيفط لك فيها واحد الفيديو فيه المشكل اللي عندي في ال PC ديالي، لحقاش ما عرفتش كيفاش نشرح لك المشكل اللي عندي. خويا اشكال، دابا هذا هو المشكل ديال الانستغرام. انستغرام اخويا، الا جينا نكليكيو على شي lien دابا يتقطع ال live. وغير حاول تشرح ليا، غير حاول تشرح ليا وانا معاك اخويا، نحاول نكمل من راسي. شنو ديك الماكلة اللي في story؟ هربر اخويا، هربر. واش ما لاحظتوش؟ انا نقول لكم واحد القضية، نقول لكم واحد القضية، ال live اللي سبق واش ما لاحظتوش وجهي تنفخ على مقارنة مع هذا ال live؟ ياك هي 3 ايام، je pense 3 ايام هادي ما درتش شي live، 3 ايام ولا 4 ايام. داك راه عنده واحد المفعول سحري هذاك. واش موقع exe.io غير كذاب؟ ما كنعرفش هذا الموقع اخويا، ما كنعرفوش ديالاش هذا اخويا. كاينه يا شتي، راه تنعطيكم الاسرار كيفاش تغلاضوا. خليني من داك الريجيمات وضرب 20,000 بيضة وداك. كاين لا 20,000 بيضة لا والو، طبسيل تهربر. ولكن راه الطريقة باش تاكلو خصك لا ماشي ينفخك الناس. لا خويا، ما بالعكس، انا كاع ما تناس. شوف للساعة، شوف شتي، والله حتى بصح I was literally thinking about it. شتي الاختلاف، يعني voilà 3 ايام غلاطيت، ها وجهي غلا، ها بدات يتنفخ. شبعتي؟ لا لا والله ما شبعت ناس، والله ما واش. شوف لسه واش هذا شابع ناس. شوف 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 حالتي، ضرب هربر. غير هو خصك تضربو بطريقة معينة، راه خصك تنفخ نيت. ماشي غادي تضرب غير بر، ما تضربوش. وفهمتي ديك اللعبه، تحس براسك صافي بديتي كتشبع، راه لا خصك دوك الشوفان. الشوفان عرفتي شحال كيتباع في مرجان؟ شريت انا داك الشوفان، كنت انا طايح في هذا القالب ديال الشوفان، عرفتي شحال دكيت في هذاك الشوفان؟ ما دار ليا حتى وزه وغالي. الربر اخو عند مول الحانوت 400 ريال توكلك شهر. ما عرفتش هذا القمح هذا، راه باقي التبصيل حدايا، فهمتي؟ هذا القمح هذا اللي داير بحال هكا، قمح داير بحال هكا. بحال هكا. واشنو المقادير؟ الله اعلم، انا تصاوبوا لي علم هذا، ما عرفتش انا كي تصاوبوه. هربل ماشي هربل، ايوا ما عرفت. المهم حنا في الدار كنقولوا ليه هربل وصافي. ما كنعرفوش اصاحبي، شرح لينا. انا راه شرحت لك اخويا. المهم انا راه ماشي متخصص في التغذيه، غير باش نكونوا واضحين. ثاني يقول لك شي ناس لا، ينوضوا ليا شي ناس. انا راه لست متخصص في التغذيه، باش نكونوا واضحين. انا اشارككم تجربتي، راكم شايفين هادشي على عينيكم، الكاميرا وانتم كتشوفوا. يعني انا لست متخصص في التغذية ولا. Alors والقمح، القمح هو القمح، القمح هو القمح. dropshipping مازال خدام؟ مازال خدام اخويا. كيفاش ندخل الفلوس للمغرب بلا ما نواجه مشاكل؟ Alors سي مصطفى، كيفاش ندخل الفلوس للمغرب بلا ما نواجه مشاكل؟ كيف؟ واش دابا كتهضر على طريقه قانونية ولا طريقه غير قانونية؟ حيت اخويا على ما يفهم من سؤالك انك بغيتي تهرب الفلوس. لا اخويا، تهريب الاموال اخويا، بغيتي تصيفطني للحبس ولا بغيتي تدخل اخويا فلوسك قانونيين؟ بغيتي الا كان عندك بغيتي غتدخل فلوس خصك تخلص عليهم الضريبه، صافي، هذا هو الشكل القانوني. بغيتي تدخل فلوس بلا ما تخلص عليهم الضريبه، هذه تتسمى تهريب الاموال، وحنا اخويا ما خصنا صداع. بغيت ندير verify ownership flash your home page، قالوا لي cache and try again. يا خويا هذاك ملي كتزيد هذاك ال code HTML ولا شوف انت اش غدير، سير يدير خاصك تمسح تكليري ال cookies، ال cookies ديال ال browser ديالك. هذاك الشيء اللي قصدوا لك بهذاك ال message. ما رايك في شركة الفوركس FXTM؟ ما كنعرفهاش اخويا. راه شوف شوف هاد les brokers راه خصكم تردوا منهم البال الخوت، راه اكثريتهم غير النصب والاحتيال من الاخر. وبزاف الناس تيسولوني على ال trading، تيسولوني على الفوركس، وباغي يدخل للفوركس وما فاهم حتى وزه وباغي يدخل. راه شوف اخويا، داخل ما فاهم حتى وزه، راه انت غير تتقامر القمار، تتلعب القمار، فلوسك غيمشيو لك من الاخر، كتقمر. تعرفتي شتي اخويا، الا كنتي غتدخل للفوركس وانت ما فاهم حتى وزه، ما فاهم حتى وزه، فهمتي، غا شتي شي حاجة بغيتي تدخل ولا سمعتي بشي سواد وغتدخل، سير اخويا لعب العيودان ولا لعب هذا الكليبات، راه ولا والله العظيم تنهضر معاك غادي، فهمتي، سير لعب الكليبات ولا لعب حتى تولي تتقمر، ما تتعرف دير لا تحليل فني، ما تتعرف دير التوزه، علاش اش داخل دير انت؟ سير اخويا لعب الكليبات من الاخر، وماشي ساهل باش نكونوا واضحين. C'est pas easy ويزي، it's not easy ويزي، فيها الفرق. واخويا شنو هذاك story؟ راه صافي راه وضحت هذيك story اخويا الناس اللي سولوا على هذه المسالة. MacBook كيسوبورتي ال gaming؟ لا خويا بزاطا لا، هذا راه غالي في انا ما قلتلكش شريه من مرجان، شريه من عند مول الحانوت. قلت لك انا كنت نشريه من، تنشري الشوفان. الو تحية خويا من الله يحفظك، الله يبارك فيك السي سعيد، كون على بال. الو فيصل، سقسيتك 17 المرات كتهضر على روتيني كتزيد تشهرهم. انا اللي كندير ديك مليون view، تندير ديك 300 K، انا اللي كنديرها فين. تطبيق IQ والصادق؟ لا خويا، الخيارات الثنائية بصفة عامة يجب الابتعاد عنها، الخيارات الثنائية بصفة عامة يجب الابتعاد عنها. Alors الصراحة تنستافدوا منك اخويا. مرحبا سي لا فاطمه، مرحبا بك اختي. Ton avis على la formation ديال ما نقدرش نجاوبك اخويا امين. خويا داك story جاوبنا اخويا. واو، جاوبت على هادشي الخوت بلا ما نعاود كل مره. واش حنا واش موضوعنا هو هربر؟ عندنا موضوع نجاوب على الاسئله. شي domaine نبدا فيه بمبلغ صغير؟ Domaine تبدا به بمبلغ صغير اخويا، تقدر دير ال viral اخو AdSense arbitrage، دير AdSense arbitrage خويا امين. ما هو جاوبنا على هادشي. راه نزل تحت شوية لانه vraiment الاسئلة كيتعاودوا في الفوق. نزل نشوفوا لتحت. راك واعر اخي امين، الله يحفظك اخويا الحميدي، بارك الله فيك. جاوبنا الصات. واخا خويا، مقبولة منك، تبارك الله عليك، مرحبا. كي داير مع السخونه في مراكش؟ الله يوريك اخويا. السلام عليكم وبركاته، تحية من دوار العسكر. مرحبا بك اخويا وتحية كبيرة للناس ديال دوار العسكر. كي دايرين مع عندكم الحالات؟ سمعت كثيرة تما. كي دايرين اخويا مع الوقت تما؟ اخويا امين، الله يرحم الوالدين، سرقوا لي الفيسبوك وبدلوا لي الايميل وكلمه السر، ساعدني الله يرحم الوالدين. غتمشي لهذا الرابط، غتمشي الفيسبوك، انا غنكتب لك الرابط وعمر داكشي اللي قالوا لك تما، ان شاء الله يرجع لك ال compte. /hacked. وحشومه اخويا تكون تتبعني ويديو لك الفيسبوك ديالك، حشومه. تنضلوا اخويا نقولوا لكم اش ديروا باش ما يتبيراطاش لكم فيسبوك. كي داروا لك اخويا تداو لك هذاك الفيسبوك؟ شتي اخويا كتسبنا، ماشي حشومه عليك؟ ماشي حشومه عليك وانت داير ديك الحسنة ديال الفراش؟ ما رايك في الانخراط في صفوف الفارغ؟ الله يسهل عليك. شنو هو الفارغ؟ لا شو ما لم افهم السؤال. خويا مين فاش تقدر تنفعني البرمجه؟ في كل شيء. البرمجة غادي تنفعك باش انك تطور des applications ديالك او لا des applications للشركات. خويا امين، عندي PC قديم وفاش حاولت نشعلو بدا كيشعل بالاحمر وكتسمع الصوت ديال الانذار، وحاولت نقاد la RAM ولكن ما خدامش. خويا داك الانذار، شوف الخوت، راه قلنا لكم ديما ال PC كيعطي شي صوت، قولوا لي داك les bips اللي كيعطيكم واش طوال قصار. سي بدر، الله يرضي عليك، حدد لي الصوت. سلام خويا امين، واش ممكن تعطينا شي مصدر جيد باش نقرا ال hardware؟ ال A plus، certification ال A plus. خويا امين باش تنصحني ندير، خويا امين باش تنصحني ندير في انترنت؟ اللي ننصحك دير اخويا في انترنت هو تدخل المدونة ديالك، كليكي على الحلقات، وان شاء الله غادي تلقى راسك واحد اخر. نعطيك عام عامين تولي واحد اخر، وصدقني على هاد الهضرة اللي كنقول لك. خويا امين كنستافدوا منه. مرحبا سي امين، شكرا بزاف، شكرا جزيلا. المشكل تحل. على سلامتك اخويا. والله ما عقلت واش انت عقلت على التصويره ديالك، حطيتي شي مشكل دابا. انت اللي عندك ال bot. يا على سلامتك اخويا، على سلامتك، مرحبا. راك واعر اخي امين. مرحبا مرحبا سي رضوان. جاوبنا الصات. واخا سيدي، ماشي مشكل. Alors نعاود ننزلو شي شوية لتحت. Alors خي امين، iPhone 6s فيه الويفي كيشبر غير من بلاصة قريبه من الروت. اي اخويا محمد، هذا المشكل هذا كاين في هذا. للاسف ما عندوش الحل اخويا محمد، ما كاينش الحل. اش alors فاطمة زهره، شحال من دجاجه غادا مع دجاجه وشحال من فروج غادي مع فروج، وشحال من دجاجات عينيهم على الفلالس، وشحال من الفلالس عينيهم دجاجات؟ OK، جاوبني الله يجازيك بخير اخويا، انا راه كنحاول، راه ما قريتش السؤال. كوكو مرحبا. شي طريقه باش نطور انستغرام ونلقى شركات نتعامل معاهم؟ شي طريقه باش نطور؟ هو ال contenu اخويا، هو ال contenu، ال contenu هو اللي غيطلع لك الحساب انستغرام ديالك. التعامل مع الشركات، شوف الحلقة اللي هضرت فيها على طريقه الربح من صفحات الانستغرام، غتلقى، تدخل المدونه، كليك على حلقات وغادي تلقى ديك الحلقة تما. خويا امين غير نصحنا. كيفاش غير نصحنا؟ ما فهمتش. هاي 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 هاي. المهم تبارك الله عليك. OK deep girl، هاي هاي. ياسير كنشوفك، اياد حاتم كنشوفك، وامين وما تتجاوبش. واخويا راه تنحاول نجاوب اخويا، والخوت راه انا تندير فوق جهدي باش نقرا هاد الاسئله. خويا امين شي تفسير على Redmi Note 8؟ كيفاش تفسير؟ مالو هاتف؟ شنو الاشكال اخويا صلاح؟ عمو امين، انا بغيت نشفر لك الانستغرام ديالك، ممكن تساعدني خويا امين؟ برات ليك الظهر بعد تجربه مرزوقه؟ لا خويا خالد، ما براش ليا ظهري. الا تفرقعت لك المعدة انا لست مسؤول. شرح لينا للمبتدئين شنو هو هذا ال AdSense وهذا الشيء. خويا AdSense، AdSense اخويا هو عباره، okay، جوجل دايرة واحد جوج ديال les produits، دايرة واحد ال produit سميتو ال AdWord ودايره واحد ال produit سميتو AdSense. Alors الناس اللي عندهم شركات والناس اللي عندهم منتجات والناس اللي عندهم des services، اش كيديروا؟ كيجيو عند جوجل وكيتسجلوا في ال AdWord باش جوجل دير لهم الاشهار. اذا جوجل كيفاش غدير لهم الاشهار؟ كدير لهم الاشهار انطلاقا من داك ال programme اخر اللي هضرنا عليه اللي هو AdSense. يعني المستشهر كيجي يدير الاشهار في ال AdWord وكيتربط automatiquement الاشهار ديالو كاع الناس اللي دايرين ال AdSense. يعني انت عندك موقع الكتروني حط فيه اعلانات AdSense، غيبان الاعلان ديال هذاك السيد. انت داير قناة على اليوتيوب، غيبان الاعلان ديال هذاك السيد. فبالتالي هذا هو ال AdSense. ملي كديرو كتولي انت كت rémunérer، يعني هذاك le site web في العوض ما يجي واحد الزائر يدخل le site web، وانت بطبيعة الحال انت واحد منتج محتوى تكتب مقالات، تكتب بزاف الامور، كتضرب واحد المجهود، بطبيعة الحال خاصك تستافد من هذوك الزوار بطريقة غير مباشره. يعني انت ماشي كطلب منه انه يخلص باش يقرا هذوك المقالات او لا باش يشوف هذوك الفيديوهات. فانت كدير اعلانات، ملي كيدخل هذوك الزوار، هذاك الزوار كيتحول للفلوس، اما من خلال المشاهدات، يعني بلا ما ي cliquer غير شوف هذاك الاعلان كتربح، او لا الا cliqua كان كتربح. فهذا هو AdSense بلغه بسيطة يا صديقي. Alors خويا امين، Kali Linux ما كيخدمش الويفي كنظام جانبي، شنو المشكل؟ ما تتعرفش اخويا على ال carte réseau ديالك، هذا هو مشكل في Linux صديقي امنار تسي. هذا هو المشكل اللي كاين في Linux، انه في بعض الاحيان ما كيتعرفش على كارت الشبكة الويفي، فبالتالي ملي كتبغي انك تخدم به كيقدر انه ما يلقاش لك، ما يعرفش الويفي ديالك، وبالتالي تيخصك واحد الويفي خارجي باش انك تخدم به. هادشي اللي كاين اخويا، داكشي علاش ما détecta. او بلا ما تقاتل تقلب على les drivers، اللي خصك تعرف ال chipset اللي عندك اشنا هي وتشوف واش كاين شي driver، ولا لقيتي داك ال driver غتمرض باش installer. المهم واحد التجربة هي مزيانه ليك الا بغيتي تقاتل شي شويه، ولكن غتمرضك. Alors خويا امين، انا داير قناة طبخ بالانجليزية بنكهه امريكيه، ولكن انا جاية في المغرب، ولكن ما المشاهدات ما تيجيونيش من امريكا، واش ضروري تكون في ذاك البلد باش يطلع لهم الفيديو؟ اختي الهام، اولا خصك في les informations، خصك اولا في les informations la vidéo ديري ال geolocalization وتختاري امريكا، ما تختاريش المغرب، باش الناس اللي كيدخلوا ال page d'accueil ديال يوتيوب ولا قلبوا على شي حاجه، دوك النتائج البحث يكونوا مخصصين الناس اللي في امريكا. هذه وحده. جوج اختي، راه ماشي مسالة انك فقط uploadيتي فيديو راه غيجيوك مشاهدات، ضروري انك تحاولي هذوك les vidéos ديالك دير لهم شوية الاشهارات في ميريكان، تشوفي ال groupات اللي في ميريكان، ت partager شوية les vidéos ديالك اللي في groupات ميريكان، باش هكا تبداي تجيبي دوك les subscribers. هذوك les subscribers اللي غتجيبي غيوليو هما راسهم كي partagerيو، ولا كان contenu ديالك مزيان غيبداو ي partagerيو، غادي تقدري تلقاي. وهذه هي الجميل في ملي كتحط واحد المحتوى اللي هو باللغة الانجليزيه، يقدر يكون هذاك الفيديو، انا نعطيك مثال وهذه مثالات حيه، يعني كاينين des vidéos اللي كانت فيهم غير واحد 500 vues، واحد النهار داز 8 شهور، 7 شهور، داك اللي كان داير 500 vues ولات فيه مليون vues. علاش؟ حيت واحد la page طاحت في هذاك الفيديو، هزاتو حطاتو في la page ديالها، فرقع، وليتي كتفرق. هذا هو اللي زين في المحتوى اللي هو بالانجليزيه، كتحط واحد المحتوى تقدر عام، تقدر انت تضرب غير واحد 5 شهور، تقدر تضرب غير واحد 6 شهور، الفيديو ديالك يفرقع في العالم، يفرقع يفرقع. وملي تيفرقع هذاك الفيديو تيوليو يجيوك les subscribers، كتلقى راسك. ونزيدكم هذه المساله حقيقيه، هذه وقعت لينا، هذه حقيقيه. فيديو طق ولات سميتو تفرقع، داك الفيديو ما فهمناش، تفرقع هكاك، فرقع، تفرقعوا les subscribers هكاك، طلع الفيديو هكاك. فهاد المسالة راه كاينه بجد في المحتوى الانجليزي. غير هو كما قلت لك خاصو يوصل، خاصك تحاولي تجيبي ناس اللي هما يشوفوا هذاك الفيديو وت convertاو des subscribers. كنت بغيت نقول شي حاجة اخرى في هذا الموضوع ومشات ليا، المهم ترجع الفكره. كان واحد الفكرة هو انه هاد العام اللي فات كنت كنشوف واحد اليوتيوبر هندي، وهذاك اليوتيوبر الهندي ما كان عنده لا les subscribers لا les vues. داكشي كان تيحطو زين، ولكن ما كانوش عنده les vues. Et كنت كنتابعو، عرفتي، في داك كنقول لك السيد ما كانش واحد 6 شهور الاولى ما كان حتى واحد ديا، ماشي ما دينا في عنده les vues، ولكن قلال داكشي. يعني كنهضروا في واحد 5000 الفيديو كاع اللي تيضرب ليه كيوصل 10000. وبين عشية وضحاها السيد ولا كيضرب، ما كاين غير المليون vues، مليون، ما كاين غير المليون، ولا كيضرب ف la chaîne ديالو دابا راه وصلت واحد 3 المليون subscriber، حيت اللغة الانجليزية لغة عالميه. هذا هو اللي واعر فيها. So just keep going وان شاء الله غادي توصلي خويا امين، حيت هذا هو الاشكال اللي كيوقع للناس اللي المهم اللي كيديروا واحد ال content اللي هو مزيان، كيبداو، فهمتي، وكيلقى ان المشاهدات ما كاينينش وتيمراض وتيقطع. راه هذا هو الخطا اللي كترتكب الناس اللي كيحطوا les vidéos في يوتيوب واللي كيحطوا محتوى مزيان. واخا ما يكونش عندك les vues مزيانين خصك تصبر. هذا هو الفرق، هذا هو سر النجاح في يوتيوب، هو تصبر. تحط محتوى مزيان، غير صبر، غادي تجي واحد النهار وتفرقع. نهار بديت انايا راه ماشي بديت من الدقة الاولى كنت نضرب زبالة ديال les vues، ولا من النهار الاول ضربت 3.5 مليون subscriber. راه داكشي تيجي غير دقه دقه، 1000، 200 النهار الاول، 1000، وتيبقى غادي وتيطلع. كل عام راه كيطلع. انت just enjoy. هذا هو اللي خصك، هذا هو اللي باش يخليك انك تكمل، هو خصك انك تكون بحال هوايه، كدير شي حاجة اللي كتفرحك. بحال واحد مثلا كيمشي انه يلعب الجولف باش تيفرح. ملي تتمشي تلعب كره مثلا، انت كتلعب كره واش باش تربح الفلوس؟ علاش كتمشي تقصر الكره مع الدراري؟ لانك تتنشط هاكا. خاصك هذا هو ال mode ديالك. الا ما كنتيش غادي تكون كدير هادشي باش تنشط راه اشكال. الا كنتي كتحس انه الا ما درتيش هذيك الهواية ديالك كتحس بشي حاجة ناقصاك، راه غادي بطبيعة الحال ما غاديش تكمل. انا بالنسبة لي يوتيوب لحدود الساعة شي حاجة اللي انا كتعجبني نديرها، فهمتي؟ كيعجبني نهضر قدام الكاميرا، كيعجبني نقلب، نفنكاش، نبارطاجي. هذه شي حاجة اللي كنديرها عن حب. اما الا كنتي غادي تمشي غير على côté matériel ما غاديش تكمل، كون على يقين. كاين شي مسلم؟ اه. كاين شي مسلم واحد؟ لا اختي، ما كاين المسلم حداه. فاهمين؟ انا vlogger مبتدئ من ذوي الاحتياجات الخاصه، بغيتك privé الله يكرمك. اخويا زياد، الاشكال انني انا لا اتابع ال privé، لا اتابعه يا صديقي، والله صدقني قولا لا اتابعه. اش تديري؟ Sorry. خويا امين، علاش ال 4G غالية على الويفي، علما ان هذه الاخيرة كيتشارك مع عدد كثير من الناس، ورغم ذلك كنلقاو illimité ب 4G 500 درهم والويفي ب 200 درهم؟ خويا، صراحة هذا السؤال زوين عندك، ولكن ما صراحة ما عنديش باش ما نتجباش عليك. نقدر نعطيك رايي الشخصي، ولكن ما زعما ما تاخذش به زعما بواحد، يعني ماشي راي تقني او راي خبير، حيت الصراحة هذا السؤال ما عنديش ليه فكرة مزيانه. ولكن اعتقد انه ال 4G علاش غالي مقارنه، ال connexion غالية في ال 4G مقارنة مع هذا، لانه اولا كتعطيك مسالة التحرك، فيما مشيتي كتحرك، فهمتي؟ فيما مشيتي راك كتحرك مكونيكتي. المسالة الاخرى انه هذاك ال réseau، هذوك الابراج، دوك الابراج ديال الاتصال. انا شوف، هذا الشيء اللي كنقول راه شوف، عرفتي ولا عرفتي، بلا ما نبقى نخربق، نعطيك شي راي وانا تنخربق نقدر، فهمتي؟ انا كيبان لي انه هذوك يمكن هذوك الابراج هذيك l'infrastructure ديال 4G كتقام غاليه، فهمتي؟ هذوك les réseaux كيتقاموا غاليين، فهمتيني؟ يعني حيت يكون فيهم واحد العدد ديال les subscribers. انت راه ملي كتسجل، ملي كتشعل التليفون ديالك كيتسجل في هذاك البرج ديال الاتصال. فكنعتقد انه حيت تيكون عندهم des plaques، ملي ما خصهمش يعمروا بزاف، داكشي علاش تيطلعوا ال 4G. انا عطيتك هذا الراي ديالي. الا كان شي واحد معنا اللي هو متخصص في هاد الشيء يقدر يعني يعطينا راي افضل. انا هادشي اللي كيبان لي، يقدر يكون صحيح، يقدر يكون غلط. هو سؤالك زوين صراحه، والله الا عجبني هذا السؤال ديالك، عجبني السؤال ديالك، اثار في الفضول. والله الا بصح انا كيعجبوني بعض المرات شي اسئلة وهذا صراحة سؤالك واعر. انا غادي نقلب على هذه المسالة هذه. هذا سؤال زوين هذا. لا، ماشي على حسب الصبيب، الصبيب في ال 4G مفتوح. هذا سؤال زوين خصني نقلب فيه. انا غنقلب لك اخويا ان شاء الله، انا نقلب ولا وصلت لشي حاجة ن partager معاك. Les sources تاع Facebook Ads و Google Ads. شوف اخويا طه، غادي نقول لك واحد المسالة مهمة جدا. Facebook Ads تيخصك غير formation زوينه، formation زويونه، متفقين؟ انت نقول لك formation زوينه، راه تقدر تلقى في YouTube formation زوينه، تقدر تلقى في Udemy formation زوينه، ولكن ال formation ما عندها حتى شي دور بدون التجربه. هذا هو النقطة اللي شوية صعيبة في Facebook Ads، انك كتعلمو بفلوسك. Facebook Ads راه ماشي النظري، Facebook Ads هو التطبيقي. فانت اذا كنتي كتعتقد انه غتاخذ غير formation مزيانه غادي تولي كتفرقع Facebook Ads، خطا، باش نكونوا واضحين، لانه غادي خصك تاخذ formation مزيانه وتطبق، والنتائج اللي غيجيوك راه ماشي هما اللي غيجيو عند واحد اخر. خصك تعرف كيفاش ت optimiser، خصك تعرف بزاف د الحوايج. هذا الشيء كتعرفو من l'expérience، et هذيك l'expérience ضروري خصك تخسر فيها الفلوس، حيت ما يمكنش دير اعلان وت optimiser وانت ما حاطش فلوس. فهادشي اللي خصك دير في بالك اخويا. راه تقدر اخويا كاع الا ما عندكش، زعما انا كيبان لي تقدر غير formation في يوتيوب وبغيتي تعتمد على راسك، راه تمشي مخير. اخويا امين، كيقمعوني الساطات، واش كاين شي حل اخويا؟ وشكرا. اخويا، هذا السؤال هذا ماشي عليا غادي تطرحو اخويا، هذا السؤال غادي تطرحو على شي اخ ولا دوك اللي تيقول اللي كتلقاهم في يوتيوب كيقول لك كيف طيح الساطا في 3 ايام. خويا امين، واش ممكن اي واحد يتصفح موقع ال deep web وما يشكل عليه حتى شي خطوره؟ وشكرا. اي واحد ممكن انه يتصفح مواقع ال deep web. ال deep web ما ماشي زعما خاصك تكون واعر. هذا السؤال راه جاوبت عليه اكثر من مرة وراه قلنا بما ال deep web راه ماشي deep web، راه اي واحد ممكن يدخل ليه. installer Tor browser راه دخلتي ال deep web. مسالة الدخول لل deep web راه ماشي زعما خصك تكون واعر باش تدخل لل deep web، وما تخليش شي واحد يبان عليك، ما تخليش شي واحد يبان عليك يقول لك انا ال deep web اخويا، انا كندخل ال deep web كنحضر. هذاك غادي تجي غادي تمرمقو، سالينا من الاخر. حنا يا خو عشيري حنا ال deep web وداكشي. deep web راه installer يدخل ال deep web. ال deep web ماشي ممنوع قانونيا تدخل ليه، بحالو بحال اي network، بحالو بحال اي شبكه، بحالو بحال ملي كتدخل للانترنت، بحال بحال، ما كاين حتى شي فرق. غير هو مشكلة ال deep web اش غادي دير في داك ال deep web، هنا فين كاينه الخطوره، حيت هنا في ال deep web ما كاينش الاطار القانوني، هذا هو الاشكال. يعني ما اقصده بذلك، انت داخل غير ال deep web، فهمتي؟ داخل فضول، مزيان يكون عندك الفضول، داخل بغيتي تدخل، كتبتي مثلا شنو هما المواقع ديال ال deep web اللي كاينين، دخلتي بديتي غير تدخل وكتشوف، داير هكا وكتشوف هكا، هذا ولاد الحرام تيبيعوا السلاح هنا، والله الا بلاتي، هادو مواقع اباحية ديال البيدوفيليا، دوز. ما كدير حتى شي اكشن، كتدخل غير تشوف، هنا ماشي اشكال. اما لا انت داخل ودير فيها مسنطح، بحال واحد مثلا داخل بغى يتعلم ال hacking في ال deep web، هو داخل واحد ال channel تما، باغي هو يهضر مع les hackers، باغي يعلموه، هنا بديتي كتخور، حيت une fois غادي تبغي دير هادشي، اولا مثلا بغيتي تحمل شي، المهم انا sais pas كتقلب عليه تمايا، وليتي انت بغيتي بلاتي شي تصويره ديال هذا، فهمتي؟ بحال مثلا داك مثلا ما sais pas شي تخربيقه بغيتي télécharger ها، شي لقيتي مثلا قالوا لك شي programme تيزور الباسبورات ولا انت فهمتي، وداك الفضول بغيتي télécharger ه، هنا غادي تخورها يا صديقي، فهمتي؟ هنا غادي تخورها، غادي تمشي télécharger، غيصدقوا مخترقين لك حاسوبك ولا شي مصيبه، ولا تقدر انك انت فهمتي مشيتي شي بقيتي تدخلك دخلتي في شي groupe ديال المافيات ولا هذا. وجاي انت بغيتي تتعلم ال hacking ولا مشيتي سولتي وبديتي تتبرش معاهم ولا يقدروا انه تولي في اشكالات اخرى. المهم هذاك مرتع للمجرمين. انت ما تتعرفش هذوك الناس شنو هما اللي ممكن انهم يديروا. كاين الناس اللي ممكن انهم كيسمعوا هاد الهضرة مافيا ويجيو عندي ويعرفوني. اه اخويا، انت راه ما تتعرف والو في الدنيا، انت راه ما كتعرف والو. اخويا، غيقدروا يعرفوك، يقدروا انهم يجروك شي واحد يهضر معاك ويقول لك اياه ونديرو ولا جي خدم معانا ولا دير شي مصيبة وتولي في شي مشاكل اللي انت ما عندك ما دير بها. وهذوك الناس ما تيلعبوش، غادي تبراش عليهم ولا يقول لهم انا جاي نخدم معاكم، يصيفطوا لك شي فلوس بيتكوين، طون انت هذوك الفلوس تعاود ثاني تخرجهم، هذا تصدق ناصب عليهم مثلا. الله يا والديك، تيجيبوك واخا تكون في ما وراء جبل توبقال غيجبدوك. هنا غادي تولي كتخورها، ملي غتدخل ال deep web تولي تتخرمز، هنا غادي تخورها، كون على يقين. اولا مثلا سمعتي امير رغيب شي statut كتب انه تم اختراق واحد اللعيبة باستغلال ثغرات تباع على ال deep web، وانت تقول اقول هاد الناس هادو راه كيشريو هادوك الثغرات من ال deep web، صافي انا غندخل ال deep web انا نشري شي ثغره ونبدا نخترق المواقع. دخلتي اخويا مشيتي شريتي شي ثغره بشي 2000 دولار، حيت انت بغيتي تهاكي الرئيس ديالك ولا السيد اللي خدام معاك ما حاملوش، فهمتي، بغيتي شي ثغرات اندرويد، دوزتي ليه الفلوس ما صيفط لك والو، نصب عليك. هذا هو الاشكال اللي كاين في ال deep web، واش فهمتي؟ so انت بغيتي تدخل تكتشف، هذا من حقك اخي، دخل اكتشف، عرف اش كاين، ولكن اخويا ما دير حتى شي حاجه، نهار دير شي حاجة غادي تشقى. وما كاينش skills، ما كاينش skills في ال deep web، ما كاينش مهارات زعما. راه واحد دخل ال deep web شي لا بدا تيبان عليك انه دخل ال deep web، عرفوا راه والو، عرفوا راه مجلج، عرفوا راه يطرقع عليك. راه ما كاينش مهارات في ال deep web، ما كاينش مهارات، متفقين؟ ما تخليش شي واحد يبان عليك يقول لك انا تندخل ال deep web، يقول لك تدخل ال deep web، عرفوا راه ما تعرف حتى وزا. خويا امين، عندي واحد الايفون 7 ونسيت الكود ديال ال iCloud، واش عنده شي حل؟ الا عندك ال iCloud اخويا، iTunes و recovery ويتحل لك المشكل. خويا امين، بغيت نطور ال business ديالي المتواضع. خويا امين، جبت واحد الفكرة دي كاينه في امريكا، the window cleaner، وبغيت نوسعو في المغرب. مزيانه، مزيانه اخويا. واش كتسنى؟ واش كتسنى اخويا نور الدين؟ علاش تطبيق روبن هود ما يمكنش؟ ما تنعرفش هاد التطبيق السي عثمان، شنو هو التطبيق ديال روبن هود تاني؟ واش قريتي l'informatique في شي مدرسه او لا غير في الدار؟ اختي زينب، هاد السؤال جاوبت عليه بزاف المرات. امير راغب اللي كتشوفي قدامك اليوم راه قرا في المدرسه، mais المدرسة ما نفعتني حتى شي حاجة. القراية الحقيقية هي القراية when you spend hours وانت حاطه عينيك قدام PC وكتطوري راسك براسك. هادشي اللي كاين اختي، وفي جميع المجالات ماشي غير في l'informatique. الا ما كنتيش عينيك كتلصقيهم مع ال PC وكتجلسي تهردي وتعلمي، راه ما كايناش مدرسه غادي تردك واحد واعر. راه هذا ال principe ما كاينش مدرسه كتردني واعر، راه ما كايناش. جيب لي شي مدرسه كترد بنادم واعر، راه خصك انت تطور راسك براسك. المدرسة راه شحال من ساعة غتعطيك في النهار؟ شحال تقرا في هذه المدرسة؟ شحال تقرا؟ 4 سوايع. واش كتقرا 4 سوايع غير في هذاك التخصص؟ كل نهار كتقرا 4 سوايع؟ راه كتقرا غير ساعة ساعتين، و4 سوايع وما كافياش. حيت ملي تكون عندك واحد الحب لواحد المجال وكتقرا فيه، راه كتولي كتلقى راسك ضارب 8 سوايع 16 ساعة وانت في هذاك ال domaine، انت تقرا وتخربق وهذا وما كتحسش بالوقت. ماشي هي كتقرا 4 سوايع. مدرسه الحياة هي اهم بكثير من هذا. des sites في deep web مزوينين. بغيت نطوروا راسنا شي. Alors، سير على الله. عطونا الاسئلة، عطونا كيفاش نرجع المحادثات السابقة اللي في ميسنجر مع الاخ ديالي. كان مصيفط لي واحد ال message تمسح. اختي شوشو، ما يمكنش تسوبريما message، ما يمكنش يرجع في ميسنجر، ولكن كيبقى عند شركة فيسبوك، ما يمكنش ترجعي. تهرست ليا السنة ديال ال processeur. مشى اخويا، شري processeur اخر اخويا، ما عندك ما دير. خي امين، شي طريقه نخترقوا بها ال page ديال السي تابون؟ لا اله الا الله. خويا امين، واش ممكن تدوي لينا على منطقة 51؟ واش بصح داكشي اللي تيقولوا عليها؟ خويا خلينا من هاد المواضيع هادي، الله يجازيك بخير، خلينا في المواضيع التقنية. تحية لك من طنجه خويا، الله يحفظك اخويا، وتحية لكاع الناس ديال الشمال. امين، واش يمكن تخترق الهاتف ب SS7 attack؟ ممكن. خويا امين، مشى ليا فيسبوك وبدلو كلشي، ممكن ذاك الرابط؟ يا خويا، انا نعاود نكتبو، انا غادي ندير ليه pin كاع باش اللي بغى يرد ال compte ديالو. /hacked. واخا، بلاتي نبيني هاد المصيبه. ما بغيت تبيني هاد الزمرة. Alors خي امين، نتمنى تكون على خير. شخصيا تنستافد منك. ممكن تطلب لي الطلب اللي هو احسن موقع صادق للتداول فيه، لانه بغيت نخدم مع واحد. شوف اخويا، ما بقيتش كنهضر في les brokers، ما بقيتش كنهضر في هذا الشيء من 2017. ما نقدرش نقول لك شي حاجة دابا. منين نقول لك اخويا مهدي، ما حدك كتسول هذا السؤال هذا، خاصك تمشي تقرا شوية التداول. هذا الشيء اللي نقدر نقول لك اخويا باش ما يتنصبش عليك. سي امين، ممكن تقول لنا منصة روبينو؟ ما تنعرفش هذه المنصة خويا. ديالاش هذه المنصه؟ In which way you make your black coffee؟ In which way؟ كيفاش in which way؟ كندير large large. خويا امين، شنو خويا امين، بغيت نمسح جميع رسائل الميسنجر من عندي ومن عند الناس. خويا، بغيت نمسح جميع رسائل الميسنجر من عندي ومن عند الناس. لا خويا، يمكن لك انك شوف، مسالة انك تسوبريمي message ممكنة ملي يلاه كتصيفطو، عندك بعض دقائق انك تسوبريمي باش ما اما ملا صيفطيه ما يمكن، زعما ديال العام اللي فات ولا غير ديال البارحة ولا لا دازت عليه ساعه، راه ما يمكنش انك تردو، ما يمكنش انك تسوبريميه من عنده. صح، كاين منها يقدروا يخترقوا الهواتف الذكي. راه SS7 attack، ممكن انه يخترقوا لك الهاتف الذكي، ممكن عن طريق ال SS7 attack ممكن انه يتم معرفة يعني ال géolocalisation ديالك. كنقدروا نعرفوا ال géolocalisation ديالك، كنقدروا كذلك انه يتقراو les SMS ديالك، voilà. خويا امين، شرح بسيط على السكاما. السكاما اخي الكريم هي عبارة على واحد الصفحة اللي كتكون صفحة مزوره. يعني مثلا سكامة الباي بال، مثلا اذا كتب مثلا سكامة الباي بال، سكامة الباي بال هي عبارة عن صفحة تسجيل الدخول او صفحة اعاده تعيين كلمة المرور، وهذه الصفحة تكون صفحة مزوره، وبالتالي عندما يصلك مثلا ايميل على ايميلك الشخصي مطالبا اياك باعادة تعيين كلمة المرور، عندما تنقر عليه مباشرة يتم توجيهك الى السكامه. وعند ادخال هذه المعلومات هناك طريقتان: اما انها تحفظ في ملف اخر في نفس الموقع، او انها يعني يتم ارسالها الى الشخص الذي قام باختراقها عبر رسالة ايميل، مستغلا بذلك بروتوكول SMTP. Alors si خويا امين، كاين شي طريقه باش نرجعوا الايميل؟ نسيت الكود، فاش كيوصلني الكود هي من النمره، فاش كيوصل مشات ليا. اخويا شوف، ما كاين، شوف، الا قلت لك كاينه شي طريقه، ولينا كنهضروا هنا في الاختراق. النمرة مشات ليك والنمره ما بقاتش عندك، رد هذيك النمرة وصيفط هذاك الكود لتمايا. هادشي اللي كاين اخويا. او لا خصك تهضر مع ال support، وال support خصك تعطيه مجموعة من الادلة على انه داك، تيبقى يسولوك، خصك تعطيهم مجموعة من الادلة على ان هذاك الايميل ديالك، عاد يقدروا انهم يريسيتيو لك ال password. Alors سكاما. خويا امين، باش تنصح واحد يلاه بغى يبدا وما كاينش شي راس مال كبير، واش ال digital product واش légal ولا illégal؟ واخويا صراحة باش نكون معاك واضح، خصك تبدا illégal. كاين خويا امين، ال carte mémoire SD طلعوا ليا في التليفون تالفه ومشيت ليا كلشي فيها، واش يمكن نسترجعها؟ شوف، كاين واحد القلب كنديروه اخويا، حيت بعض المرات كيكون هذاك، يقدر يكون فيروس هو اللي كيخلي لك انه هذوك ما كتقدرش انك تقرا les données اللي كاينين في ال SD card. حاول انك تفتحها على نظام لينكس، دير VirtualBox ولا VirtualBox، دير شي Ubuntu ولا هذا، ودخل وشوف واش قدرتي تقراهم. خويا امين، شكون حسن تبدا فيه، واش يوتيوب ولا انستغرام؟ على حساب شنو غادي دير اخويا بالضبط. خويا امين، عندي PC pas carte mère، laptop كنشعلو كيعطيني black screen. كيفاش black screen؟ ما كتسمع ال PC ما خدام ما والو، اولا كتسمع الفرفاره وكل شيء ولكن ما طالع والو في l'écran؟ ثاني حاجه، ملي كيعطيك black screen اخويا اختي، خصك تهز ال PC ديالك وتقربوا، شو قربوا لشي بوله وشوف واش يبان لك شي خيال، حيت يقدر يكونوا غير تحرقوا لك هذوك البولات اللي يكونوا في الجناب، وبالتالي تعطيك هذا المشكل هذا. Alors واش تيرميكس كيهاكاو به الفيس؟ حق مولانا اخويا، هذا السؤال جاوبت عليه مليون مره. تيرميكس اخويا راه غير application كديرها في اندرويد، كتعطيك l'ADB shell، صافي هادشي، كتعطيك ال shell ديال اندرويد كتخدم به، ما تتخترق ما تدير حتى شي وزه. انت واش بغيتي دير بها؟ خويا امين، عندي انستغرام ما بقاوش les abonnés كيتزادوا. ايوا اخويا، اش غادي نقول لك اخويا؟ ما بقاوش، ما بقاوش دينا فيك، هذا هو اللي كاين. خصك تخدم شوية على ال contenu ديالك، ماشي support.facebook.com/hacked. خويا امين، لينكس ولا ويندوز اما احسن؟ واخويا شوف، لينكس ولا ويندوز اما احسن، هذا السؤال هذا. لينكس اخويا ماشي day to day tasks، وبطبيعة الحال كنهضر على شنو النوع ديال المهام اللي كتقوم بها انت. مثلا sais pas، كتخدم غير sur internet بهذاك le PC، ما كتحتاجش انت مثلا تلعب في le PC، ما كتحتاجش مثلا des programmes ديال المونتاج، ما محتاجش مثلا الفوتوشوب، ما محتاجش بهذا، راه مزيان لك لينكس، ما غاديش تلقى مشكل في لينكس. ولكن اذا كنت انت واحد السيد باغي مثلا يدير المونتاج، باغي يلعب، باغي يدير بزاف د الحوايج، لينكس is bullshit، ما غاديش يخدم لك هذاك الشيء. لينكس بعيد على هادشي. هادشي اللي كاين اخويا. ف انت شوف راسك فينا. بطبيعة الحال ولي مع لينكس راك انت مؤمن، هادشي راه معروف. Alors خويا امين، مشى ليا الصوت من ال PC، شنو المعمول؟ غادي تمشي لل poste travail، clic droit، وغتمشي تجيري هذاك ال matériel، غتمشي لل matériel وغادي تشوف واش هذاك ال périphérique، واش كطلع لك شي علامة تعجب في شي بلاصة ولا لا. الا كطلع لك شي علامة تعجب تمايا، installer ال driver. انستاليت ال driver وما خدمش، ال carte son تحرقات لك، شوف شي carte son خارجية خويا. وواحد القضية مهمة جدا، يقدر يكون داك le driver، تاكد ان ملي تبغي télécharger ال driver، télécharger ديال ويندوز 10، ديال الويندوز اللي انت خدام به. خويا امين، الله يسهل عليك، ما عطيني شي جواب شي جواب شافي كافي، الا وهو شنو نقدر نشري ب 6000 درهم شي لابتوب زعما، وانا بغيت نبدا نتعلم المعلومات بجميع انواعها كتهمني، كنتمنى تفهمني. فهمتك خويا. شوف، كاين بزاف ديال انت بغيتي غير تتعلم، so كاين بزاف ديال les configurations اللي يقدروا يخدموا لك. كاين مثلا تقدر تشري شي i7 sixième génération، عندك مثلا شي RAM شي 8 ولا 16 في ال RAM، carte graphique Intel، ما يهمكش، مزيانه، configuration مزيانه هادي. وال disque dur بطبيعة الحال، شوف انت بغيتي واش SSD ولا HDD. واش انستغرام فيه فلوس؟ خويا انستغرام ما فيهش الفلوس، ما فيهش الفلوس اخويا. اللهم الا كنتي غادي دير des sponsors، الا اتصلوا بك شركات باش انت دير لهم الاعلان، هادشي اللي كاين. اما هو ما يمكنش شي بلاصة كتربح منها زعما، بحال مثلا هذا ال live اللي داير ما كنربح منه والو. السلام عليكم خويا امين، كنتمنى تكون بخير. انا عندي واحد المدونة في بلوغر ضارب فيها واحد 10 K تقريبا، وبغيت نعرف واش نقدر نربطها مع ادسنس ولا غا كنخوي الماء في الرمله. كيفاش 10 K؟ 10 K ديالاش؟ les visites؟ ربطها اخويا. غير هو بلوغر اخويا راه صعيب اكسبتاوها لك، هذا هو الاشكال اخويا. خويا امين، واش تنصحني في fibre optique Maroc؟ جاوبني اخويا. ما ننصحكش به صراحه. انا دابا باقي ما عندي المشكل في ال connexion ديال ال live بال 4G. خويا امين، شحال ديال الوقت باش تولي تدخل فلوس من البرمجة مبتدئ؟ خويا الا كنتي غادي بهذا المبدا ديال كدير البرمجة وكتفكر انه خاصك واحد النهار تدخل. شوف، انه غدا خصك تدخل من الفلوس، هذا خطا. الفلوس اخويا تيجيو مع الوقت. بالنسبة اخويا انا باش تدخل الفلوس من شي حاجه، من شي حرفه، خصك تكون هذيك الحرفة وليتي فيها professionnel. الا كنتي انت professionnel وخدمتي على بزاف ديال les projets، راه ممكن انك تدخل من غدا تبدا تقلب على، تشوف هذيك الحلقة بعدا اللي حطيت ديال كيفاش ت contacter الشركات وتعرض عليهم les compétences ديالك ولا تعرض عليهم les CV ديالك. sinon اخويا باقي انت ماشي محترف، ما غاديش تدخل شي ريال. خويا امين، برجوله، الراي ديالك بخصوص الفور؟ راه يلاه جاوبت على هذا السؤال اخويا. خويا امين، عندي انستغرام، ما بقاوش les abonnés. جاوبتك. البيب صافي، ننزلوا لتحت. خويا امين، عندي مشكل في الحاسوب ديالي، كنكون خدام به كيطفى بحال الا تقطع عليه الضوء، وملي كيطفى ما كيعاودش يبغي يشعل الا من بعد المدة ديال 6 ساعات او اكثر، واخا بدلت ليه العجينات، ال processeur، والو. ما فهمتش العلامة ديالاش. واخا، حيد la batterie وشوف واش كيشعل. حيد la batterie وشوف واش كيشعل. اخويا مستريسي، جرب دابا وجاوبني. خويا من طاح ليا ال PC في الارض، ملي كنبغي نشعلو كيشعلو البولاط ولكن الشاشة ما كتشعلش. هنا خويا ضروري خص diagnostic. ما يقدرش نجاوبك على هذا السؤال حيت ال PC خصو يتحل ونشوفو يمكن شي قطعه تزعزعات من بلاصتها او لا تهرسات ال carte mère او لا كاين بزاف ديال الفرضيات اخويا من ال PC طاح ليك. خويا امين، عندي انت دابا شوف الا ما طالعه، حلو انت وشوف اش واقع في ال PC الداخل. السلام خويا امين، عندي مكالمات الواتساب ما كيخدموش وحتى الالعاب، ما عرفت علاش، تن charger ال VPN عاد كيخدموا. خويا انت ما كاينش في المغرب، حيت هذا المشكل هذا ما يعني انت ماشي في المغرب. في المغرب يعني اخويا راه انتم مبلوكين ليكم les serveurs ديال الالعاب اللي كتلعبها ومبلوكين لكم ال VoIP. شنو رايك في العملات الرقميه؟ العملات الرقمية هي الحاضر والمستقبل. خويا امين، واش ممكن دير هاد السكاما من الهاتف؟ ممكن، سكاما responsive، كيكونوا responsive، يعني السكاما كتبان حتى في التليفون. بغيتي ت programmer انت من التليفون؟ لا، ما كاينش من التليفون، خصك PC. سلام خويا امين، عندي 16 سنة وبغيت نخدم في الانترنت، عندك شي اقتراح؟ هي اخويا الاقتراح ديالي هو انك تكتب، كتب غير هاد ال keyword، دخل للمدونه وكتب ربح المال وغادي تلقى بزاف ديال المواضيع اللي حطها بخصوص هذا الموضوع. خويا امين، كنقرا في الباك وباغي ندير graphic design وباغي ناخذ PC، شكون احسن، PC portable ولا بيرو؟ واخويا الا كنتي كثير التنقل غيخصك portable. جالس زعما ما عندكش مشكل في التنقل، من الافضل ننصحك بالبيرو. علاش؟ لانه البيرو ملي كتخسر شي حاجة كتقدر تبدلها، PC portable لا. تحرقات لك ال carte graphique مثلا في ال PC portable ما غاديش تبدلها، so غادي ترمي ال PC كاملو، alors خصك تشري carte mère. في المقابل انه PC مثلا fixe تقدر اي قطعه تحرقات تبدلها وتتقام رخيص في ال maintenance. خويا امين، شنو هما les types d'attaques sur mobile؟ les types d'attaques او انواع الهجمات اللي ممكن انها تجيك في الهاتف ديالك، كاين بزاف ديال انواع الهجمات باش تقدر انه ت pirater. كاينه النقطة الاولى، تقدر ت pirater انطلاقا من انه télécharger شي application اللي كتكون مضره، يعني تكون فيها شي برنامج تجسسي، وبالتالي فملي كنبغيو ن télécharger يو شي application ديما كنشوفوا الصلاحيات اللي كاينين في هذيك l'application، كنشوفوا هذوك الصلاحيات واش ديال هذيك l'application، حيت ما يمكنش انت ن télécharger application par exemple ديال ال photo editing مثلا، بغيتي دير فلترات على التصاور، وكتلقى هذيك l'application كطلب لك صلاحيات الميكروفون، فهمتي؟ ما كتدخلش المخ، وكتلقاها بعدا طالبه لك ليستا ديال كاع الصلاحيات اللي في الهاتف، طالبه لك ال GPS، طالبه. هذه تطبيق تجسسي هذا. حاجة اخرى اللي كيشكل او طريقه اخرى من اختراق الهاتف هو مثلا الا كنتي هاز التليفون ديالك par exemple كنتي في un réseau، مثلا في قهوة ولا هذا، كذلك ممكن انك تخترق انطلاقا من الشبكه، هذه ممكنه. فبطبيعه الحال خصك اخي الكريم تخدم un VPN باش انك تتعزل، ديما كتعزل راسك من الشبكه، ما تكونش داخل الشبكه، ما تكونش معانا، حيت انت ديك الشبكة ما عرفتيش شكون فيها. الطريقة الاخرى ممكن انك تخترق عن طريق قلنا هادي، قلنا ال contact physique. يعني par exemple انه التليفون ديالك حاطو. انت كتهضر مع شي واحد وحط التليفون او رامي التليفون، جالس مع عشرانك مثلا كارين شي دار وهذا، وحطيتي التليفون ديالك، التليفون ديالك الا كان عنده accès لشي واحد يقدر يخترق لك التليفون ديالك، لانه غيدخل غير لواحد الرابط، يعني رابط غيدخل ليه، غيت installer لك application، غيخترق لك التليفون. هذه كذلك طريقه باش كيتخترقوا التليفونات. كاينين طرق اللي هي شوية متقدمه، بحال مثلا ال fake BTS او ال evil twin، evil BTS. هذيك الطريقة كذلك تخترق بها الهاتف. كاين كذلك ال SS7 attack، كيتخترق بها الهاتف. هادو هما الحويجات اللي كنتذكر دابا. نتمنى انني فتك اخويا. تقدر تخترق عن طريق ال QR code. هذه ثاني، هذه بزاف، هذه الناس ما تعرفوهاش. ال QR code تقدر تخترق به، ردوا البال من ال QR code. والله الا هذه ما عمرني قلتها. هذه ماشي ما عمرني قلتها، هذه ما عمرني تفكرتها باش نقولها، وكيتخترقوا بها الناس. هذه ال QR code كتقدر تخترق بها، وهذا ال QR code مساخيط الوالدين كيبقاو يحطوه لك في شي قنوته، مثلا تقدر تكون في شي شركة او لا ديزن شي مؤسسه، او لا مثلا تقدر تلقى غير في الزنقة محطوط، او لا تقدر مثلا، المهم c'est pas المهم، تلقى شي ملصق فيه شي لعيبة وتلقى فيه واحد ال QR code داير بحال هكا. بلاتي نوري لك، بحال هكا، تيقول لك scanner، scanner بتليفونك. هذا بحال هذا. هادي ما تعرفوهاش بزاف ديال الناس، والاشكال هادي راه عندها واحد الخطورة كبيره. هادي راه الا الكود هي تجي فين ما بان لك ودير الرق scanner، الرق scanner، الرق scanner، يقدر يكون هاد ال QR code ملغم. يعني une fois انت تسكانيه كيريديريجيك لشي application اللي هي شي ال URL اللي هي فيها شي payload او لا فيها شي ثغره او لا هذا، وتقدر تخترق. فبالتالي هاد les codes هادو ماشي فين ما شتي هاد الكود الرق ارا صق الرق ندير. ردوا البال من هاد المسالة الخوت، هادي راه بزاف الناس ما فراسهمش. وإلا ما تيقتينيش هانت، الا ما تيقتينيش بطبيعة الحال، انا كنعرف انا كاين بعض الناس. ها انت شوف، شوف، شوف ها الفيديوهات، ها انت شوف، hacking QR code، ها هو تيوريك كيفاش hacking QR code attack scanning device، بلا بلا. هذا ال tutorial هذا. المهم ها انت دير هكا كان وتشوف، ها هي Android. لكي يطمئن قلبك. وهاد اللعيبة ما تعرفوهاش الناس. كيفاش نعرف الهاتف ديالي مخترق؟ كاين بزاف ديال الطرق باش تعرف الهاتف ديالك مخترق اخويا. مثلا انت جالس بخير وعلى خير، البارح راه التليفون خدام مزيان، الغدا ولا ثقيل، والتليفون ولا ثقيل، هذا من علامات انه ممكن انك تكون مخترق. كدير واحد l'appel audio، مثلا تدور لشي حد ولا كيدور لك شي واحد، كتجاوبو، كتبقى تهضر معاه في التليفون، كتبدا تسمع التخرشيش خش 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 خش، هذا كيعني انك راه انت شي واحد كيتجسس عليك. كاينين طرق اخرى باش من علامات انه راه تخترقتي. par exemple ملي كتوليو كيجيوك des notifications، راه شي واحد عنده تيبغي تيحاول يدير accéder ليك ال compte فيسبوك ديالك، او لا مثلا ملي كتجي par exemple كتجي مثلا الجيميل ديالك كتكليكي على، بلاتي غادي نوريها لكم حتى هادي. مثلا غنجي للجيميل، شي سمحوا لي، كتجي par exemple لهنا last account activity، انت ما داخل لا الجيميل ديالك، ما l'application ما خدامه، كتجي هنا كتلقى par exemple 1 minute ago ولا 2 minutes ago، تكليكي هنا على details، كتلقى مثلا. انت دابا par exemple، ها انت شوف، حيت حنا مكونيكتين من التليفون، مكونيكتين من ال PC. ها هو راه داير ليا browser، ها هو browser mobile، ها هو موبايل، هذا تليفوني. ولكن لا لاحظتوا هنا راه نفس ال IP، يعني انا راه مكونيكتي من داري، نفس ال IP. انا كنلقى راسي انني هنا مكونيكتي دابا من هنا ومكونيكتي من هنا وهنا وهنا، هنا معطيني IP وهنا رقم وهنا رقم. هذا كيعني اخويا كذلك راك شي واحد اخويا راك داخل ليك شي واحد مهاكيك. احسن طريقه خويا باش تحمي الايميل ديالك ما يتبيراطاش، احسن طريقه تيخصك اول حاجه باش الايميل ديالك ما يتبيراطاش هو انه الايميل ديالك، هذه قاعدة، ما خصكش تكونيكتا ليه منين ما قال لك راسك. ماشي فهمتي اخويا؟ بلاتي نتشيكي الايميل، ندخل نتشيكي، وهذا الايميل تيتحلف عندك نتايا في التليفون كيا PC ك. هذه وحده. جوج، بغيتي تكونيكتا الايميل ديالك في القهوه، هذا VPN من الاخر. بغيت نتكونيكتا الايميل ديالي، جاتني erreur ديال شي certificat بحال هادي، بلاتي ما عنديش هاد القضية هنا، واخا بلاتي. المهم ما عنديش هاد القضية كنوريها لكم. مثلا انت بغيتي تكونيكتا الايميل ديالك، تيقول لك شي مشكل في ال certificat، تتلقى واحد اللعيبة مكتوبة فيها certificat وكيدير لك ديك علامة HTTPS بالاحمر، ما تكونيكتاش الايميل ديالي. الطرق باش كنزيد نحمي الايميل ديالي، password صعيب، ماشي امين love ماها، ماشي كدير انت معجب Prison Break كدير mot de passe Prison Break. Password يكون ثقيل، يكون صعيب في التخمين ديالو. تيخصك two step verification. two step verification يعني انه خطوات الامان، تتاكتيفي l'option ديال انه ما تكونيكتاش لهذاك الايميل الا في حاله تصيفط لك واحد الكود التليفون ديالك، ملي كيوصل هذاك الكود عاد كتدخلو. installer واحد l'application مهمة الا كنتي كتخدم الايميل ديالك على جيميل، سميتها Google Authentificator، Google Authentificator. انستاليها في تليفونك. زيد عليها، خاص الرقم الهاتفي، رقمك الهاتفي يكون mis à jour. ما عندكش شي رقم كنتي نهار كريتي الايميل في عام، نهار الاول هذا باقي هذاك الرقم، هذا الرقم اللي ما كنخدمش.